الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، جابر رضي الله عنه في النبي مسنا لكل داء دواء، لكل داء دواء، كي يتتق إلا درس يعني الدوانس، كي يتتق إلا درس الدوانس. لقت ما كان سنجر دوا التغن هاتي تجد بإذن الله، بإذن الله أشكو يسقوران بإذن الله. باش ورتني دو غرض تخص ميرا يزري الحال وغار الشيخ الفاني صافي يغ بخير، لا تليد ربي تبارك وتعالى لما ينا اللي تذكر أن رستين غير سبب فقط، سبب فقط. إذا الحادثات من الأحاديث اللي من السل أراه يسني التمر النبي صلى الله عليه وسلم أدميت أنت دواء أو تجاور بنادم أنت دواء زاي دواء جايونك كي لك الحاج سير درميت سير دار طبيب سير في السبيطار الزريد باش تسوي ثاني يخفوا يعني الأخبار وغيرش مكيغن يعني تصير الأسباب. أما الكمال من الله. أما تلاقي بنادم يزري كل العمل في السبيطارات، يزري كل العمل في الأدوية، ولكن رزميت ترضي ربي تبارك وتعالى الشيء. ولكن إلا فلك تفكر السبب إذا تجاوز تنيته ولد دواغه لكن يجازيك مثل الجهل. أرى يعني التداوي بالمحرم، يعني هذه نبتركز بأن كي قد تغوصا كي قد تتخذ كسر ربي تبارك وتعالى يعني السفر الدوان. أريد تمكني بنادم أي سكار يعني أي تداوى تغوصي وين اللي يحرمن. أرتني الجمهور العلماء يحرم أي مسلم أي تداوى تغوصا دا يحرمن، تغوصا دا يحرمن إنك يحرم السيس تداوات زند في مثل الشراب الخمر راك تيجي سفر مغيك ولكن ما دام الخمر يحرم تربي تبارك وتعالى إنك أن يحرم أن تشرب إذا نرقيت اللي ترقيت له سفر. أشكو يكون قيس له سفر ولا تميت ورد تحرم ربي تبارك وتعالى. كل ما كيسحل ربي هن اللي قيسو سفر، كل ما ذاك يحرم هن قيس الطاغية في الضرر كاستساع. إذا نريد جزء أن سكار يعني يسافر تغوصي والليميت اللي يحرمه. ينصح برسيتو إن طارق بن سويدة في الله سيد ربي إنك يسقط النبي في الخمر، يسقط الخمر إن ترقي سكارة الدواء، أرقي سكارة الدواء مثلا إن النبي إن سنو تقي الدواء وإنما تقدى الدواء وتتقي ليست بدواء ولكنها داء بمعنى تقطع المرضى أنه أرقي سفر. إذا الحديث على راسفيات بأن يحرم ابن آدم أي تداوى تغوصي وين اللي يحرم ثم إنك أنت جامد يعني تقطع يعني سفر. يسيجوز بنادم أي فتو دار بنادم دارو طبيب مثلا لوريين مسلم كرو طبيب جودة ديجارومي يساكي تمكن الدرس نغد أوه إننا كالعلماء نعم يجوز مسلم أي فتو دارو طبيب اللي دارت له الخبرة طب ماشي كريم اللي حرا يتعلمن واللي دارت له الخبرة طب تلقي الثقة يعني يسن مثلا يويد الأخبار يدرسي كفلان فلان يعني سبب الكل دارس الزرين دارس سياسة الدواء يعني لاباس جسم. إذا حتى كي يجوز ذاك الدرس وخاوري يا مسلم غير داير له مسلمات تدمت ادي زهورن غير ذيك باش وليت حقا دغيا وداين الضير امي وري عدي الدرس لا وخيا وداي وخيا امي يغيق طبيب يعني يجي استقاد اللي متسول باس الخبره الطب بني عليك الدرس الزريتي عليك يعني هذا كيف سفرني عليك لان يعني حتى داك ديست عملت مثلا القضيه المال يعني لو كدرس سرس مثلا الامانه يعني يجرب صوت اكيش داك اخي درس يشوف الله ربي اللي غينا ومن اهل الكتاب من انتامنه بقنطار يوديه اليك ومنهم من انتامنه بدينار لا يوديه اليك الا ما دمت عليه قائما. بمعنى ان يعني اهل الكتاب ينسى الاصناف لا يجلس بنادم لا يستقى وخرجت ثم انت القنطار لا مورد داك نحضو داك اللي فاس في دفره الطنطا مستي لا جلس بنادمو يغاس في غير ذا الامر داك تمتر داك تيش هو هذا كاين لا حتى غير مسلم النت الا جلس بنادم استكت 2000 الدرس مده ورتين تفتني لا جلس بنادمو هذا الشغير 100 ريال تورتين 80 كيلو كويت في والو راك كير والعياذ بالله. اذا يجوز بنادم اي دواء درميت دار اطبيب اللي كان ودين اللي كان ميت يعني امصران أريش يجوز يتمغارط التدواء أرجاز نغطى أرجاز يجوز يدواء تمغارط. نعم إنك يجوز للرجل أن يداوي المرأة ويجوز للمرأة أن تداوي الرجل عند الضرورة. إذا نغواتي دار الضرورة يخلى الضرورة
ولا غير اللي كرا ما غيتداوى ركازا بلا تمغرتا اذا يجوز تداوى تمغار اركاز. وكذلك تمغار تغور اللي ما تتداوى تمغار يدين بلا ركازا اذا يجوز تدرمي دارو طبيبا اللي واخا يركز يجوز، لان تيوكتي الضروره. ان الامام البخاري هل يداوي الرجل المراه والمراه الرجل؟ ثم يويد الحديث ربيع بنت معوذ مسنا نجي كاتي نرتفوض النبي في الغزوات ارميت ارنت السوا ميدن ارنت خدام ارنت تاوي القتليان دول جرحيان واللي بجرح النقر نتاوي ارسنت جاميت ارسنت جاي سفرنا النادين اجرحن باش هذا سنميت هذا سنجل ما ينرغم كاتي تمغار اللي متسمى ربيع بنت معوذ. يعني هذا دليل بان يجوز يتمغار تتداوى ارجاز عند الضروره، غير اللي يجوز يرجاز يداوى تمغار عند الضرورة أيضا. هذا كله يتعلق بالأدوية الماديات، يعني الدواء المادي مثلا اللي يتعلق بالسبيطار طبيبا أريش يجوز أن تكار ما يتسمى الرقية، يعني تتقرف مثلا فومادون يعني مريض في الاستقرات زود القرآن زود الأذكار زود الأدعية يسي تسرع غيكا نرد أريد يسرع. إنك يسرع العلاج بالرقى والأدعية إذا كانت مشتملة على ذكر الله وكانت باللفظ العربي المفهوم. إذا تسرع يجوز التعالج في الرقى، والرقية قد غن لتقرأ ودي مريض بالأدعية في الستينيت، ولكن إنك سيان الشرط غد اللي في التي تقرأ يغيث الله الذكر ربي يسوال ربي يفهم ما تقرأ اللفظ العربي زين لا تقرأ مثلا القرآن مفهوم، يقدر لا تقرأ الأدعية اللي تذكرنا بالرقية مزيان. أما كرا الكلام اللي فهمت أفلا شي قرا كريا يعني كرا الطلاسيم كرا أفلا شي زعزم كرا العزائم اللي الجمهور تسفلت الناس غيشاوه والعديل، لأن ربما غي كنركز لي كرا نوع الشرك، لأن المشعوذين في الصحراء اللي يستعان سميت في الجنة يستعان غد الأسماء يستخدم الأسماء يستخدم غير يستخدم الجنون، يعني ارسني يقرا باش ادمي اتحاضر زود غواتو لي عدي قدر سميت الدرس الدو باش ادمي هذاك يعني هذاك يسكر الرقيه. اذا يجوز ابن ادم يسكر الرقيه الشرعيه استذكار في مس القران اما الادعيه الاذكار اللي استمت اللي استذكر النبي. ان عوف بن مالك في الله سيد ربنا شكونا نرقي في الجاهليه ماشي كاتينا نسكر الرقيه في الجاهليه الزمن الجاهليه وتكوي للاسلام. انك نيتي الرسول ما جيستنيت ما تنبغي غير كان لستني كانت نسكار الناس النبي عرضت فلتي عودتي تدسفل اعرضوا علي رقاكم عودت غرت فلتي غنى للتنين الناس نيت لا باس بالرقاء ما لم يكن فيه شرك اذا الرقيه الصغيره جيسور يولي الشرك الجسور نيت يا سيدي فلان ضرب غاك تجي فلان يا الروح نغواد غير اللي سكامي العدد ميدن ارجس حاضر يا العدد يقول راه من ديال العدد اللي تيقبر ضرب غيتنا بديت حاضر بالبركه دغيك هذا تشافى مغواتي. اما النبي الناس عرضت فلتي هذا السفل الرقيه والجيس اللي باس يغيسوا لي الشرك. اما نغيس الا الشرك هنو الجيس اللي كراوات يعني كراو سفر وانما كله تجامد تجا الطن. ان عائشه رضي الله عنها تحكى في النبي بانه كان يعوذ بعض اهله يكتي النبي يسكب الرقيه لبعض الاهل كراخت مغارين كراخت تروانس انك يمسح بيده يعني البلاص اللي تنغان رسول الله يسرس النبي فوق مكاتي ارتني اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يعني دعاء مشروع باين واضح ورقيس اللي حتى كرا الشرك ورقيس اللي حتى كرا التهمه ولا والو بخلاف غيش النيغو يعني يا سيدي غوا يا الروح مش يا غيك ديال البركه مش انا اذكرت الاستعانه اسموري انت وين ربي تبارك وتعالى. اذا النبي تويت بالفلس بانه غير مريض شرق الاهل سريس سافوس في اللي تنغان ان يقرا الادعيه التاليتين اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. كذلك يحكى التي بن عباس الله سيد ربي بانه اريسكار التعوذات بالرقيه لسيدنا الحسن سيدنا الحسين عند تروي الليس تروان فاطمه رضي الله عنها تروان سيدنا علي انك رسمي سكر كاتير التني اعيذكما بكلمات الله التامه من كل شيطان وهامه ومن كل عين لامه. اذا يجوز بنادم اي تعالج جايون الرقيه ولكن التكل يزورن هو بنادم ايفتو ضرب التكل يزورن ايفتو يعالج جايون تغوسي بينات انت اركي غيسر السوق ونتياتي ما عاد الاستعان تخطيات انت اشكون العدد بنادم تضعاف العقيده نس اريف تونس كنا ردي فال
الادويه رميتي فاري سفرنا يفتو دار الصحراء يفتو دار المشعوذين يفتو دار وهو غادر داك ديالها غادر كيزري الحال غادر يوري فلان غادي تشري فلان غادي يني فلان هي الترات الزيات الضلال فوياض هاشي تعيشني غتيلات الرسول الزيات ديالني هي غايوني. نعم يسي جوزي بنادم يتعلق يعني الحروز اللي مثلا غوم قرب نغدو لي جوز يعني ما درس اريد تسمى تمائم اريد تسمى التمائم انها الشرع عن ربي تبارك وتعالى فنتعلق إتروان غولا نكون يقويان ما اللي تسمى التمائم والتمائم ارتيتي يعني كلام الحروزان كلام الخرزة نش كانت العرب ارتعلق الماء في تروانسن كانت نرتقل الماء في تروانسن راكتين باش نميت ندفع ال بنادم نسخر ال بنادم ارتفت تمغرفي كغير الدرسي زايد والدري مثلا ما تزيد الزقور زايد كرتاز الحرز يعني وين سنا اقول الناس ما تقصد ندير ندرسيك الشم ادروت نولنسن بوجوانس اللي يعني اللي درت حرايزي ودني غدا تولي صاب كراني غدا وما درت العلاقه العقيده الجاهليه شكون حتى انت كنتي الناس كرهون كادي ارتقول لي تروانسن ما يداتينك باش نفلسن يمنع غان لي سوغل يعني العين الا ما يتقول يعني كرا نتاغوريش مثلا نقورت الا ما يتقاني كرا شري يعني يا ويت كرا واكل صغي كرا زراتين صغي يكرس ما ينغي فيلي يا قلت غوفوس وفروقني قدام قرد نغيب كل ما ياتي ودات لي العلاقه الشرع من ربي تبارك وتعالى الشرع يوم راك تداوى تجيون وقت ما تمريت انك زايد دروي داي السن زايد دارت بيض زايد الزري يعني من بعد ذلك انك تكرش الرقيه ولكن الرقيه تيري في القران نرد الادعيه اما اذا تقولت غاوسينا هني ما كتسميت انت قلت يصحف النبي مزدغنا غير الحديث يا بنين وان يقول كلام التميمه يعني كلام ما نزلت كالحرزه الناس دينك والناس يقول هذا سوري كمل ربي ما يرجع فلا اتم الله له هذا دعاء من الرسول على من علق تميمه يعني كل وان يعلقني كلام التميمه اتي يدعى في الناس النبي يدعى في الناس ماشي ساكي يدعى اذا كيدعى يدعى في الخير ولكن يدعى في الله بمعنى يدعى في الله الشر انك ذاك وريك من ربي ما دمت ما ترجيت من علق تميمه فلا اتم الله عليه. ابن مسعود صلى الله عليه ربي تبارك وتعالى حتى انت فيش من يواس يعني في تمغار تصغنك يا فنتو غليات الحشغم قرب وفي عنقها شيء معقود ماذا تسكر ولكن ما يختلط البركه انه هو تيغر قمت لا يترقم لاباس غير كذا غير اللي يذكر لكني لا انك فجذبه فقطعه الجاس الزغم قرد بيت الجديد الزغم قرد اي لا سميت لا تبي ان لقد اصبح آل عبد الله اغنياء ان يشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا بمعنى انه السنان زرين اللي قلت غادي يشكي الدين هذاتي اللي قلت انا سنتي فوت هذاتي يعني اما غير كان يغنى يغربي في الشركه ناتيني يغنى يغربي في غنى ليستين كرتميت نتناول اللي غنجهل اما غيكا ان ورقص لي فعا غيسوالو يبيتني دي تمغارتو في سوق راسنيت وكذلك كيرين غيكا دي غنوفا زند ما ينتو ورت تمغارتو وفروخني ان تاتني سوغيون تخسر سي بغيناتي هذا سيري تقبلتي غوسينن دائما يعني تعلق الرجل زواده تخلقن الرقيه يتمكن تذكر انت سوغيون رفض الدار تقرا فوقيون كي يخفني كذا بس كثر الرقيه ان التستافوس في البلاصه اللي استنغنا رفض تقرا او تحيد الفايت زغوغيونك ولا تحيد الفايت زغوغيونك لا حتى نرسم نشتي دار ربي تبارك وتعالى مادام بناد مريض الله مادام بناد مريض توضا انقي ان قرا زواده تخلقنا هاتي رئيس الرقيه رستيسكر في وغيونك وقت مريض ترزات تضدتي من ارتقرا فوقيونك ولو كنت يعني يحنا ربي مكاني تاتي نزوق زي الشفاء إذا تفتوه زي دار الدرغوان زي كذا الدرغوان لماذا توجد العلاقة بلا يغرب فلك يغر نعم يغرب تنتا وتفلك يغر يعني إزري إذا داك ديالها داك يتكلك الحش باش تستثرت هم كاتو ذات يعني العلاقة الشرع هذه نسفل ذات غيكاتي نسفل ذات نعاود نسفل ذات يعني التمائم هنوري عديلة تتعلق إلي تروان ولا نكوني ولا حتى والو الشرع يوم راك تداوت ولكنه تداوت يوم راك تدخل لي زغورن هذه السلطة الناس تداوت هني كي جت الطاغ يخلق ربي تبارك وتعالى أسفا يعني الحمد لله يعني في ربي السبيطرات في ربي ثبيب في ربي من يتفتوت يعني تتوقع تفزغ الشرك تتوقع تفزغ مصائب النهاتين بادر ديش تفتوت دار مثلا يدرغ اختر جياته وهو يسلي الحال غيده غرفلاته وسكريني غير بعدا كاين الزوارته والاخباري وين يكون ذاك اللي كان واتقد اللي تمشي اي دواء يعني ثلاث دويناتين ومن بعد ذلك ورجيك السوق لا دوين والو ارتفعتاتي
اذكرت الرقيه قرات فوقين يغدر ذلك اللي كيرو فوق في الله يقرا دفتي الطلبه في الله يقرا يزداد سنين سكراتيات بيباتيات بخراتيات كل اختي النور اللي تغشى عن ربي تبارك وتعالى.